ها ابو وطن، وين رايح؟ والله اخوي، ان شاء الله اليوم التحاق وراح اصعد للحشد. علاوي حبيبي، خاف يصير علي شيء، دير بالك على امي، ماشي اخويا؟ ما وصيك. لا، صدق كذي، بخدمتكم. بعد انت جاري وصاحبي واخوي، ماشي علاوي؟ بخدمتكم، ولا توصيني عليها. يا حبيبي علاوي، يلا اخويا بالسلامه. هلا بخيتنا، هلا ابو حيدتنا، ايش عجب اليوم جاي لاخوك الصغير؟ هلا بيك خويا. حياك الله اخويا، وليدك ابو وطن شلونه؟ الحمد لله، هو تو التحق، ماني جايت لك على موده. امرين اخويا، خدمتك انت ووليدك. انت تدري وليدي وحيدي، وانا جايت لك على وليدي، هو يحب بنيتك وبنيتك تحبه، ورايدتهم على سنة الله ورسوله، وانا خيتك الوحيدة وادري بيك ما تردني. ها، اتمنى ما اردك شوية، تعرفين ابو وطن بينه وبين الموت شعره. خويا، اسم الله، اسم الله على وليدي، خويا ايش هالحكي هذا؟ اي اخويا، قابل اكذب عليك؟ ابنك يداوم بالحشد ويا على ساعه يجي ميت، وانا بنتي تترمى، هي بعد صغيره. اخويا اعذريني، ما اقدر اعطيك. نعم الله عليك خويا. هلا بيك خويا. والله بطرانه هاي، تريدني اعطي بنتي الوحيده لابنها. يا ولد، ان شاء الله بس ارجع كلكم معزومين على عرسي، ماشي عمري؟ ان شاء الله.